المتساهم الآخر اسمه محمد جحيفة گلزار. الحمد لأهله والصلاة لأهلها. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، ولد أبو بكر الصديق سنة 50 قبل الهجرة عام 573 ميلادا، بعد مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم بسنتين. اسمه عبد الله بن عثمان بن عامر التيمي القريشي الصديق، لقبه برسول الله صلى الله عليه وسلم بعد حادثة الإسراء والمعراج. الصاحب ذكر في القرآن الكريم إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. الأتقى لقب به في القرآن الكريم وسيجنبها الأتقى. والد أبي بكر الصديق أبو كهافة أسلم يوم فتح مكة ودفن في مكة. من أوصاف أبي بكر الصديق حسن الهيئة ذا وجه جميل مشرق، نحيل الجسم معروق الوجه، وجيهته بارزة، أجعد الشعر. كان أبو بكر أول من آمن بدعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فما إن عرض عليه صلى الله عليه وسلم الإسلام حتى أسلم ولم يتردد لحظة واحدة. صحب النبي صلى الله عليه وسلم في هجرته إلى المدينة، وذلك بعد ازدياد تعرض المشركين للنبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه. فاستأذن أبو بكر رسول الله صلى الله عليه وسلم في الهجرة، فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا بكر ألا يعجل، لعل الله يجعله صاحبا في الهجرة. فاستبشر أبو بكر وتأمل أن يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم هو رفيقه في الهجرة، فاشترى راحلتين واعتنى بهما. وكانت قريش قد جعلت مكافأة لمن يأتي برسول الله صلى الله عليه وسلم. ووصل المشركين إلى الغار، وصعد بعضهم على الغار للبحث عنهما، ونظر أبو بكر الصديق إلى أقدام المشركين، وبعضهم صعد الغار للبحث عنهما، ونظر بعضهم إلى أقدام المشركين، فهمس إلى النبي صلى الله عليه وسلم: ما ظنك يا أبا بكر باثنين الله ثالثهما. أكتفي بهذه الكلمات، أقول قولي هذا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.